يكون عندك الجنسية المغربية مثل الشاب خالد. اش ندير بها؟ ما دير بها والو. واه الا ولا شوف، الى الجنسية مغربية اللي يعطوني فيها كل شيء باطل، نديها نشري بها la crème، نشري فيلا، نشري بها l'auto. شا تقول؟ انا كي قلتها له هكا spontané، قلت له اش غادي ندير بها الجنسية؟ هذه هي، ما نجمش، انا ما نظنش باللي انا كاع شا دايرين لي في المغرب ونسحق جنسية. الجنسية كي تكون في بلاد ما نعرفهاش، بالك تاع روسيا، بالك باش يقولوا عندي دخلات كل شيء. mais انا اقسم بالله العلي العظيم الى في المغرب، كي يكون في المغرب نكون في بلادي تاع صح، نولي نحضر، نولي نحس روحي انا هو نحس روحي باللي راني من المغرب، راني ما عندي حتى ما خدمتلهاش. قلت واحد كان يخدم عقلها غير شوية تاع انا راني من 96 ملي بديت بال festival تاع السعيديه، ملي كان السعيديه هذاك، ملي كان هذاك غير صغير festival تاع السعيديه، وانا في خاطر الناس كازا ومكناس والعرايش وهذه. زعما انت هذه حيله باش غادي نتفلى على المغاربه، زعما بلي انا نبغيكم. واحد كي تبغيه تبغيه، وقلتها وانا سافرت وشفت خويا، عندنا مغرب راه احسن من الكانيون تاع لاس فيغاس ولا احسن تاع تكساس ولا احسن من اسمح لي، تروح لمراكش راك في LA، فهمت؟ راك في لوس انجلوس تغلط. اسمح لي عزيزي خويا، تروح لطنجة راك عند صحاب الرجله وكل شيء هنا تاع وهران ولا تاع الجزائر ولا في واشنطن، شيكاغو. فهمت؟ عندنا احسن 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 احسن، je peux le dire، احسن احسن مغرب، احسن بلد في العالم، فهمت؟ عندنا احسن صحراء، احسن طبيعة، احسن صحراء، احسن طبيعة، احسن بحر.